السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ على بركة الله درس الأعداد النسبية لسنة ثالثة متوسط، الجزء الثاني. الجزء الأول عملناه فيه جمع وطرح عددين نسبيين. الآن راح نكمله قسمة عددين نسبيين. أول شي عندنا من نفس الإشارة، وعندنا كذلك مختلفين في الإشارة. راح نبدأ لما يكون عندنا عددين من نفس الإشارة، نقسم مسافتيهما إلى الصفر ونضع أمام النتيجة الإشارة الموجبة. دائما راح تكون عندنا إشارة موجبة، يعني قسمة عددين نسبيين من نفس الإشارة، قسمة عددين من نفس الإشارة سواء موجبين معا أو سالبين معا، راح تكون عندنا إشارة موجبة في كلتا الحالتين موجبة. ونقسم 6 على 2، 6 قسمة 2 3. يعني كتبت هنا يعني نقسم القيمتين ونأخذ الإشارة الموجبة. يعني هنا يوجد لنا أول شيء قسمنا 6 على 2 عطتنا 3، ثم نأخذ الإشارة الموجبة، ثم وضعت قدامها إشارة موجبة زائد 3. بالنسبة للمثال الثاني، عندنا هنا نقسم القيمتين 18 قسمة 2 9، ونأخذ الإشارة الموجبة. هاي لك الإشارة الموجبة، يعني قسمة عددين من نفس الإشارة سواء موجبين معا أو سالبين معا، راح تكون عندنا إشارة النتيجة موجبة. الرفع لما يكون عندنا عددين مختلفين في الإشارة، أول شيء نقسم مسافتيهما إلى الصفر ونضع أمام النتيجة الإشارة السالبة دائما. يعني لما يكون عندنا مختلفين في الإشارة راح نضع يعني راح تكون إشارة النتيجة سالبة، ولما يكون عندنا من نفس الإشارة راح تكون إشارة النتيجة موجبة. هنا راح تكون عندنا إشارة سالبة، عندنا مختلفين في الإشارة، ناقص 16 زائد 2. عندنا مختلفين في الإشارة. أول شيء راح نقسم القيمتين ونأخذ الإشارة السالبة. نقسم القيمتين اللي هي 16 قسمة 2، 16 قسمة 2 اللي هي 8، ونأخذ الإشارة السالبة. بالنسبة للمثال الثاني، زائد 20 قسمة ناقص 4. هنايا نقسم القيمتين اللي هي 20 قسمة 4 تعطينا 5، ونأخذ الإشارة السالبة. معنى قسمة عددين مختلفين في الإشارة، أحدهما سالب والآخر موجب، أو أحدهما موجب والآخر سالب، راح تكون إشارة النتيجة سالبة. وباش نتحصلوا على النتيجة راح نقسم القيمة الأولى على القيمة الثانية، هنا القيمة الأولى على القيمة الثانية نقسم، بمعنى نقسم القيمتين ونأخذ الإشارة السالبة. نقسم القيمتين ونأخذ الإشارة السالبة. هذا هو درس قسمة عددين نسبيين. نروح لضرب عددين نسبيين. أول شيء من نفس الإشارة كذلك ومختلفين في الإشارة. عندنا لما يكون عندنا من نفس الإشارة نضرب مسافتيهما إلى الصفر ونضع أمام النتيجة الإشارة الموجبة دائما كذلك. يعني لما يكون عندنا ضرب عددين سالبين معا أو موجبين معا، راح تكون عندنا إشارة النتيجة موجبة دائما. بمعنى عندنا ناقص 2.5 في ناقص 10. أول شيء عندنا نضرب القيمتين، عندنا 2.5 في 10 25، ونضع إشارة الموجبة. المثال الثاني زائد 1.5 في 20 هي
ثلاثون، ونأخذ الإشارة الموجبة زائد 3. نروح لما يكون عندنا مختلفين في الإشارة، كذلك نضرب مسافتيهما إلى الصفر ونأخذ ونضع أمام النتيجة الإشارة السالبة دائما. كذلك يعني ضرب عددين مختلفين في الإشارة أحدهما سالب والآخر موجب، أو أحدهما موجب والآخر سالب، راح تكون إشارة النتيجة سالبة. معنى نضرب أول شيء نضرب القيمتين، عندنا 4 في 20 80، ونأخذ الإشارة السالبة. بالنسبة للمثال اللي بعده عندنا 4.5 في 8، هنا عندنا نضرب القيمتين، 4.5 في 8 36، ونأخذ الإشارة السالبة. معنى ضرب عددين مختلفين في الإشارة راح تكون إشارة النتيجة سالبة دائما. ولما يكون عندنا من نفس الإشارة يا سالبين معا يا موجبين معا راح تكون النتيجة موجبة. راح نروح لبعض الملاحظات. أول شيء يكون جداء عددين نسبيين موجبا إذا كان العددين نفس الإشارة. يعني لما يكون سالب ضرب سالب راح تعطي النتيجة موجبة، موجب ضرب موجب راح تكون النتيجة موجبة. ويكون سالبا إذا كان العددين مختلفين في الإشارة، بمعنى سالب ضرب موجب راح تعطي نتيجة سالبة، موجب ضرب سالب راح تعطي نتيجة سالبة. هنا ويكون جداء عدة عوامل، هنا يكون عندنا عدة عوامل ويكون جداء عدة أعداد نسبية، يعني يكون عندنا مش عددين فقط، عدة أعداد، مثلا 3 أعداد 4 أعداد إلى آخره. كيفاش نحددو إشارة النتيجة؟ يكون جداء عدة أعداد نسبية موجبا إذا كان العدد العوامل السالبة زوجية. بمعنى هنايا مثال عندنا ناقص 2 في زائد 3 في ناقص 3 في ناقص 1 في زائد 4. كم النتيجة؟ أول شيء نروح للعوامل السالبة، عندنا هذا عامل سالب، عندنا عامل سالب، عامل سالب، عامل سالب. كم عدد العوامل السالبة؟ عندنا عامل، عاملان، 3 عوامل، 4 عوامل، 4 عوامل سالبة. 4 يعتبر عدد زوجي، بما أنه يعتبر عدد زوجي شوفوا شغلنا. عدد العوامل السالبة زوجيا، احنا 4 زوجي، واش تكون إشارة النتيجة موجبة. معناها هنايا راح تكون عندنا نتيجة موجبة. من بعدها نضربو 2 في 3 6، 6 في 3 18، 18 في 4 راح نجري هنا العملية، 18 في 4 32 4، إذا النتيجة 72. نروحو الملاحظة اللي بعدها، ويكون سالبا لما يكون عدد العوامل السالبة فيها فردية. معنى هاي عندنا عدة عوامل، كيفاش نحددو نتيجة هذه العملية ككل؟ هنا أول شيء نروحو للعوامل السالبة، هذا يعتبر عامل سالب 1 2 3، هذه ناقص 4. عندنا 3 عوامل سالبة، 3 يعتبر عدد فردي، إذا النتيجة راح تكون سالبة. ممكن هيها من حطينا الناقص، لما النتيجة حطينا ناقص 10. هنايا وكذلك ويكون حاصل قسمة عددين نسبيين موجبا إذا كان العددين نفس الإشارة. هنايا عدد سالب قسمة عدد سالب راح تكون نتيجة موجبة دائما، موجب قسمة موجب راح تكون نتيجة دائما موجبة. هنايا ويكون سالبا إذا كان العددين إشارة
إذا كان العددين إشارتان مختلفتان، معناه موجب قسمة سالب أعطينا إشارة سالبة، سالب قسمة موجب أعطينا إشارة سالبة. نروح لبعض التطبيقات. عندنا ناقص 10 قسمة ناقص 2. عندنا أول شي لما تكون عندنا من نفس الإشارة، هاي من نفس الإشارة، هاي الملاحظة من نفس الإشارة تكون النتيجة موجبة، يعني تعطينا إشارة موجبة من بعدها هنقسم القيمتين اللي هي 10 قسمة 2 تعطينا 5. نروح المثال اللي بعده. عندنا قسمة عددين نسبيين من نفس الإشارة زائد زائد، هتكون إشارة موجبة وهنقسم 3 على 5 اللي هي تعطينا 6. احنا قلنا من قبل يكون عندنا قسمة عددين نسبيين من نفس الإشارة راح نقسم القيمتين ونأخذ الإشارة الموجبة دائما. بالنسبة للقسمة عددين نسبيين مختلفين في الإشارة، كيما هنايا مختلفين في الإشارة راح ناخذ إشارة سالبة ونقسم القيمتين، بمعنى 20 قسمة 2 يعطينا 10. نروح للعدد الرابع. هنايا مختلفين كذلك في الإشارة، راح تكون عندنا إشارة سالبة، راح نقسم القيمتين اللي هما 60 قسمة 20 تعطينا 3. نروح للمثال الرابع، عفوا الخامس. 20 في زائد 20 في زائد 10. عندنا ضرب عددين نسبيين أو ضرب عددين نسبيين من نفس الإشارة، راح تكون عندنا إشارة موجبة، وبعدها نضرب القيمتين اللي هي 20 في 10 اللي هي 200. نروح للمثال السادس. عندنا ناقص 8 في زائد 9 عفوا. عندنا مختلفين في الإشارة، تكون عندنا إشارة سالبة، إشارة نتيجتهم سالبة، ثم نضرب القيمتين اللي هي 9 في 8 في 9 72. بالنسبة للمثال السابع، عندنا من نفس الإشارة ضرب عددين من نفس الإشارة تكون عندنا إشارة موجبة، ثم نضرب القيمتين اللي هي 2 في 4 تعطينا 8. عندنا كذلك زائد 4 في ناقص 3 مختلفين في الإشارة، ضرب عددين مختلفين في الإشارة هنحط إشارة سالبة ونضرب القيمتين اللي هي 4 في 3 تعطينا 12. هنا بالنسبة عدة عوامل كيفاش نحدو. أول شي الإشارة، عندنا أول شي راح نحدو إذا كان عندنا عدد العوامل السالبة موجبا، عفوا نحدو عدد العوامل السالبة، تحديد عدد العوامل السالبة إذا كان فرديا أو زوجيا. عدد العوامل السالبة هنا عندنا 1 2 3 يعتبر عدد فردي، إذا النتيجة تكون عندنا سالبة. ثم عندنا 1 في 3 3 في 2 6 في 10 60. بالنسبة للمثال هذا الأخير عندنا عدد العوامل السالبة 1 2 3، كذلك 3 عوامل سالبة، هنايا معناها فردي، راح نخليها ناقص ثم نضرب 0.5 في 2 في 10. 0.5 في 2 هي 1 عفوا ناقص 1. 0.5 في 2 هي 1 في 10 في 4 في 1 تبقى 4. راح نعطيكم مثال بعده لما يكون عدد العوامل السالبة زوجية. ناقص عفوا ناقص 0.5. عدد العوامل السالبة عندنا عاملان 3 4 عوامل سالبة، 4 يعتبر زوجي، إذا النتيجة حتكون موجبة. من ثم نضرب 1 في 2 في 4 عفوا 8 في 3 24 في
في 0.5 اللي هي 12. هنا نكونوا كملنا جزء الأعداد النسبية. نتمنى أن يكون هذا الجزء مفهوم. أي استفسار ممكن تخلوه في التعليق أكيد. شاركوا هذا الفيديو مع زملائكم، وفي حصة قادمة إن شاء الله. في أمان الله وحفظه.